السلام عليكم. اليوم سنقوم بربط غسالة صحون LG بالهاتف عن طريق الواي فاي. أولا نقوم بتحميل تطبيق LG Tank من متجر جوجل، وسأضع لكم الرابط في الوصف أسفل هذا الفيديو، رابط التطبيق. كما قلنا في الفيديو السابق الذي شرحنا فيه كيف نقوم بربط غسالة صحون LG عن طريق ال NFC، هذا البرنامج لا يمكنك من التحكم في الغسالة عن بعد، بل هناك برامج موجودة في التطبيق سنقوم بتحميلها إلى الغسالة، ويمكنك أيضا من ضبط درجة العسر والملمع في الغسالة كما سنرى في هذا الفيديو. لا تنسوا الاشتراك في القناة ودعمونا بالضغط على زر لايك، ولا تنسوا الانضمام إلى صفحتنا على الفيسبوك، ستجدون رابط الصفحة أسفل هذا الفيديو. كما نرى فالتطبيق يحمل في الهاتف، سننتظر قليلا. بعدما قمنا بتحميل التطبيق نقوم بفتحه، ثم نتبع الخطوات التالية. نضغط التالي، ثم التالي، ثم التالي. بعد ذلك نضغط على ربط. هنا كما قلنا يجب علينا التسجيل عن طريق حساب جديد أو حساب جوجل أو فيسبوك. أنا سأختار حساب جوجل بهذه الطريقة، ثم ننتظر قليلا حتى يتم الربط. بعدها نختار الخيار الأول، ثم نقوم بالضغط على إضافة جهاز جديد. من هنا كما قلنا الخيار الأول هو للكود بار، نحن سنختار الخيار الثاني. نضغط على الخيار الثاني. كما نقول دائما هذا التطبيق لا يمكنك من التحكم في الغسالة عن بعد، بل هناك بعض البرامج نقوم بإضافتها من التطبيق إلى الغسالة كما سنرى في الفيديو. ثم نضغط التالي بهذه الطريقة. بعد ذلك ننتظر قليلا. هنا سنختار الجهاز، أنا سأقوم باختيار غسالة الصحون. بعد ذلك نقوم بإدخال كود الواي فاي الموجود في المنزل لدينا بهذه الطريقة، ثم نذهب الآن إلى الغسالة، نقوم بتشغيل الغسالة بهذه الطريقة، ثم نذهب إلى زر تأخير التشغيل ديبار ديفيري، نقوم بالضغط عليه لمدة 3 ثواني حتى تظهر إشارة الواي فاي هنا. بعد ذلك نضغط كونتيني، ثم ننتظر قليلا في التطبيق حتى يتم ربط الهاتف بالغسالة. كما نرى الغسالة أضيفت إلى التطبيق. نضغط على الزر الموجود في الأسفل، ثم نضغط على الغسالة. هنا يظهر لنا برنامج إيكو، هو أيضا موجود في الغسالة، وتظهر الخصائص الموجودة مع البرنامج. نحن الآن سوف نرى كيف نقوم بتحميل البرامج الموجودة لدينا في التطبيق إلى الغسالة. أولا نقوم بالضغط على الثلاث نقاط الموجودة في الأعلى، ثم نضغط على أول خيار بروغرام تيليشارجي بهذه الطريقة، ثم نقوم بتحميل أول برنامج. نضغط على تيليشارجي سور لا فيسيل بهذه الطريقة. كما نرى تم تحميل البرنامج الأول. نجرب برنامج آخر، نقوم بتحميل برنامج التالي. نضغط على تيليشارجي سور لا فيسيل. كما نرى B2 هو البرنامج الثاني. نقوم بتحميل البرنامج الثالث هو الخاص بالزجاج. نضغط على تيليشارجي سور لا فيسيل بهذه الطريقة. كما نرى يظهر لدينا P3 في الغسالة، وهكذا.
نقوم بتحميل برنامج ليلي تيليشارجي سور لا فيسيل، نضغط عليها. كما نرى قمنا بتحميله في الغسالة. ثم إذا كنا نريد ضبط درجة العسر والملمع نذهب هنا، ثم نختار أول خيار. أول خيار هو لضبط درجة الملمع، هو مضبوط الآن على 4 كما نرى. أنا سأقوم بضبطه على 2. ثم نقوم بضبط درجة العسر في الخيار الثاني، هو مضبوط الآن على 4. للتذكير فقط، كلما قمنا بضبط درجة العسر لدينا في الغسالة على درجة مرتفعة فإن استهلاك الملح يزداد. وهنا بعض الخصائص الموجودة في التطبيق أيضا سنقوم بشرحها في الفيديوهات القادمة إن شاء الله. اليوم قمنا بربط التطبيق مع الغسالة فقط. في الفيديوهات القادمة إن شاء الله سوف نقوم كيف نقوم باستعمال هذا التطبيق مع الغسالة. لا تنسوا الاشتراك في القناة ودعمونا بالضغط على زر لايك، ولا تنسوا الانضمام إلى صفحتنا على الفيسبوك، ستجدون رابط الصفحة أسفل هذا الفيديو. إلى اللقاء فيديو آخر إن شاء الله.